كم سويت؟ السلام عليكم ورحمة الله، يا مرحبا مليون. خسرت البراغي اللي عندي كلها. تريليون رصاصة سويت والله. ما سويت واحد ترين حقهم. زين بنروح الحين. وين كان؟ وين؟ loot؟ مش loot يا اخي، بعد armory المفروض، بس وين؟ backpack هني بيكون، مش هني يا اخي، مش هني، لا. Schematic هي. وين اللي تو سويته؟ هذا؟ نعطيه double level. زين ونسير على طول جو. ها شو؟ هذا gold. ها السؤال، ها regen 1 2 ثالث، بعدين mission defender. انا شو لازم افتح؟ play home base defender اللي قبله، يعني محتاج 3 صح؟ هي محتاج 3، لازم تسوي play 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 لين باكر. ايوه هني الحين اللي كان تكرون تطلع رصاص بالهبل، اظني هذا اذا ما كنت غلطان. بس حفلة تجميع رصاص الحين ادور براغي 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 لان يجمع رصاص لين اقول بس. اللعبة هاي الواحد يعيز من كثر الرصاص صراحة يعني. كيف اسوي join على حد؟ يباله. يلا بعد واحد، بعد واحد. ما عندي انا هذا skill tree بعيد، بس نسيت نحن، بس نكفي نكفي، ما بس 7000 واحد. والله لازم اسوي join على حد انا. اوب هلا والله، هلا والله، هذا هو الكلام. وين ساير انا؟ سير هالصوب. انا لحظة، انا تني اشوف نقاط. خليني اشغل هذا، وين صار؟ اوب كيف خليت هذا بحاله؟ ربكم شوفوا وين صار هذا اللي كان يجيب zombies؟ ما في zombies هنا. ما يعطونا شيء. نبغى مدينة، نبغى شيء، نبغى صناديق. ايوه برج حبيبي، برج شنط. تراب تراب، nice. لحظة يصير اركب هالدري ولا هذا مش دري؟ ما يستوي برايه. افا ما يستوي هنا، لازم يلا بالعكس من فوق. بيكات ايوه، كله براغي مفروض، مفروض براغي. قال search ودمر، لا search هذا هاي براغي. Search يا حبيبي search، رحلة البحث عن البراغي. ها شو يعطيني حديد؟ Okay يعني بيعطيني براغي. تعال ما في دور براغي لين يوم البراغي يعني. اليوم. قلت ولا انا يتهيألي؟ شو ما في battery. خلينا نسير ذاك الصوب، شكله في مشاكل، خلينا ندور مشاكل. ايوه هني في مشاكل. ايوه تعال. اوه وراي. حو استهبل على واحد، طلعون 10 وراك. بعيد بصير قدام. والله متعايز انا، بس يلا خلينا نروح. دبست blue glue. خيبة مبعدة. ها كلها حقت سلف، هذا ما يسوى والله. زنبوي اسمع صوت. بس تعال تعال بالبراغي تعال. اشوف هدية انا airdrop. شو اشوف كيف يعني في سامان. زين نفتحها اسرع وايد. search. اعطوني براغي كلها اليوم، ما بهد برغي في حالي اليوم انا، خلاص تنحت وياي. ابى براغي. ما بهد شيء في حاله. بلاستيك ما منه فايدة. printer. printer كيف في هذا بعد؟ toilet. فراغي. اشم ريحة مشاكل، هذا المطلوب. ايوه بسيطة بكسرك. لازمين حصلت سامان هالجيرني، مضبوط السامان اللي حصلته. وين هذا؟ ها في واحد وراي. الو تين بريج راح ملح. وين الهدية؟ انا اشوف هدية من الصبح. شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا؟ لا تلعب كونغ فو على حساب صحتي. يستهبل علي هذا الكلب. وين من العالم؟ وين صاروا وين؟ أخاف أخسر رصاص أكثر ما. تو كان عندي blue glue، هذا ما يتدمر. واقفين قدامي. في blue glue سريبة. هذه الهدية قريبة. خلنا نسير صوبه. وين تروح هاي؟ بعيدة بس على مني ما بقريبة. وينهم؟ وين شارد؟ تعال. تعال. ندور مشاكل الحين. بالي blue glue ثاني. Blue glue، blue glue، ما اعرف هو blue glue ولا blue glue. هذا ال mission اصلا اساسا المفروض نحن اللي نسويه، لكن بعيد يخرب بيته. من متى انا اركض وانا احسبه قريب يعني. ها ولا واحد طاني براغي، ما فيهم خير. اشوفهم هي، اشوفهم هين. عينك عينك. افا عينك. تعال تعال. حلو كفو الخوي يعني ينقذني ساعدني. You're welcome. حصلناه، انقذناه. يلا يا اخوي مو بيخلص على شو. يلا يا الوان بس دقيقة، انا افتك من الملل اللي عندي. السيارة دامها مليون. يلا كلها حق برغيين. ها المفروض ضروري نسوي براغي من الحديد، عندي وايد حديد. يلا خلنا نسير عند منو؟ خلنا نسير عند الربع نساعدهم. يلا يسوون upgrade، انا بعرف كيف اسوي upgrade، ما اعرف كيف يسوون upgrade انا. خيبه مليون طلقه ما يسوى علي. خلني انزل، هاي ما ينفع وياهم يعني. تعال. تصفية حسابات استوت عاد. وينهم؟ اوف طحت. امور طيبة. 30 seconds ولا اكثر. وين وين وين؟ هالصب ما حد طالع ترى. يبوله والله شوزن ونزل لهم واحد واحد. حلو، راح البونس علينا. لا راح، سوينا البونس. Think we're ready خلاص. Ammo nice. شو هذا المكان؟ خلينا ننزل. لازم اصير اسوي defend انا، مش وقت مع براغي ترى. بس والله براغي وايد، احس حرام اخلي السامون هذا كله. شوف هاي يسمونه greed. اسمع صوته هني انا هذا. هذا يسمونه greed، المفروض اكون فوق. يسمونه greed. منو قال لك تيني؟ غلطة في حياتك انك جيت عندي اصلا. Okay هاي ما تسوى صدق، من خاطر ما تسوى. اشوفها يا معلمين. حيوان. يلا يا عينهم، يا عينكم يا الربع. خليني اساعدهم. تقول خلصنا؟ تمزح. نو طبعا لا. خيبة شو يسوي فيهم؟ شو مبور عليه؟ خرب بيتهم الشباب هاي، شكله full. انا داش في نص ال storm. وشو يعني نص ال storm؟ لعن والد والدينهم. اوف. يا حبيبي هاللي فوق قناص، ما في حيلة. ما عندي damage انا. شو الترتيب؟ وحوش اللي وياي والله الصراحة. تعال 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 تعال. تعالوا. شو لابس هذا يخرب بيته؟ Nice والله، حصلت silver، والله من حقهم silver. ال game هذا صراحة الربع كانوا وحوش. وين بحصل هاي المفجرين الدنيا اللي وياي؟ والله انا بلفل بعد لفلين بس عشان نشوف ال mission مالنا يا جماعة الخير. 3 skills point gain. Okay، level 1. Okay، بعد. Nice، صندوق level 5. Continue. Nice nice. Nice. شكله اضطر الصندوق اصلا. كله صور تبا لكم. يلا unlock الحين. شوفوا، 1 2 home base shield. هذا home base defender. شو defender slot؟ ها بيخلينا احط defender من اللي عندي. ها quest complete. Nice. Back. خلصنا ال mission اللي عقبه. عادي، survivors وهايل resource زيادة. شو ال squad؟ شو هذا؟ Home base storm shield. Select. هروح احط لي 5. بعدها في abilities، في هذا، في defender post. Nice. Not believe it. Yes, I can't believe it. I can't. Listen to this review. Nice base, great commander. A little small, 4 stars. A little small, 4 stars. أشكرك على المديح. I will not let it get to me. I will not أشكرك let it get الصراحة. to me. Back. Commander, I reconfigured the storm shield Back. for expansion. Armory. I was real angry when I did it, so who knows how that's going to turn ترى out. بشكل مضبوط. But if it melts down and kills us, لحظة. I do not care. At least we'll be Back, back. Base 42 Back, along back, for the هذا. ride. You hear me, buddy? عندنا سامان، بس اسوي traps ولا لو بسوي traps ابو مالي دران. خليني اشوف ال talent وياكم. Okay، وبنسكر الحلقة. زين، نبى نشوف، مش heroes armory schematic. لا، وين كان skills؟ Skill tier. انزين، يكون عندنا اول شيء scavenging، هذا ما تدمير، melee combat، building هني unlocks engineer. هذا شي يسوي range combat. في tier 2، في لين tier 4. الموضوع اللي ما ينتهي يعني. بس هني كم عندي؟ 65 بس. 78 back. خلينا نسوي collect اذا هنا عندنا شيء. في عندنا شيء هنا نسوي له collect؟ لا، okay، then it's back، then it's back. شكرا على متابعة الحلقة هاي. كان صندوق level 5، اظن يكفي. Thank you very much guys على وجود حاليا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.